السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نبدا معكم ال vlog ديالي من هاد الطبيعة هذه، الطبيعة اللي زوينة بزاف، خصوصا هاد الوقت هذا في امريكا. الطبيعة كتكون فيها زوينة بزاف وتمني زعما دوزي فيها الصيف غير في امريكا، ما تمشي شي بلاصة. المهم اليوم بغيت نمشي عند صاحبتي، عند واحد الانسانة اللي ظريفة. شوفوا غير الطريق ديالها تبارك الله كتشبه ليها، غزاله فحالها، كيحمقني نمشي في هاد الطريق، زوينة بزاف. انا غاده ومساريه، هي راه قريبه حدايا ما بعيداش، ولكن غير طريقها راه كتحسي براسك انك غادية ومساريه. وحتى هي انسانه الله يعمر ليها الدار. وقفوا معايا، عاونوني كاع البنات اللي هنايا اللي تعرفت عليهم هنايا في جونسون سيتي تينيسي. صراحة زوينين، حتى شي وحده فيهم ما كتعرفوهاش في ال social media، انما هادو بنات داخلين سوق راسهم، وكنحترمهم كل احترام. وكنقول لهم من هذا الفيديو كلكم كاع البنات اللي وقفتوا معايا، الله يخلينا لبعضياتنا يا ربي. واللي عندها شي بنت اللي معاها مزيانه تهلا فيها، هادشي اللي غادي نقول لكم. ودابا غادي نكمل طريقي ونمشيو انا والبنات ويوسف ندوزو معها النهار، ونخليكم معايا، نخليكم مع الفيديو تشوفوني كيفاش غادي ندوز مع النهار. وكنقول ليها الله يفكك على خير، ان شاء الله نفرحوا بيك، وانا حسبيني بحال اختك، اي حاجة وقفتي عليها هادشي راه كنقولوا لها دائما، وغنوقفوا معاها ان شاء الله حتى تفك على خير وبخير. وبقاو معنا تشوفوا الفيديو. عندك ميكا ديال النينوسات، عندك ميكا ديال النينوسات. تا هو كيتسناك في الدروج، وتا هو كيتسناك في الدروج. يلا زيد كيجيبوهم النوسات، عطية ولادي النينوسات، عطيهم. هما باقي جداد، باقي جداد، cadeau اغلبيتهم جايين cadeau. شو زوينة هذه بزاف، راه نشوف رطبه ناري. وانا راه انا يدي عجباتني. شوفي انا انت عندك غلوضي بحالك كيحمقوا الدروج، شي حاجة شي درجات. زيد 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 اش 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 اش، يلا نوض، يلا تمشى ماما، تمشى هكاك. زيد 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 ما تمشي مع من هنا تتمشى. واه دير رجليك. البارح راه دار شي 4 الخطيوات البارح. راه بدا يتعلم البارح. شكرا صافي، شدوا البلاصة، شديتوا البلاصة. نجلسوا مع خالتي ونباتوا معاها ولا نمشيو بحالنا؟ نباتوا معاها، هي زوينة. اختي قالوا لك انت زوينة، صافي بناتي الا قالوا لك زوينة راكي زوينة. بتصاحبوا معايا انا ياك؟ ما كاين لا خالتي لا طاطا لا داكشي. صاحبتي لا خالتي اميمة. نعم كنقول لها اميمة. لا لا صافي، اش بغيت تقول لي شاش اميمة ماشي خالتي. لا ديك راه ماشي مشكل. لا قولي خالتي اميمة. لا اميمة لا هي كبيرة وباباك ما يبغيش. يوسف انا كبيرة انا باقا صغيرة، انا باقا الله بين بداية. لا نتوما المراكشيين اصلا ما كتبغيوش اللي يكبروكم، اللي يكبركم. زي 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 راه انا راه مرزاقه، انت جاوني الكادو، انا راه مرزاقه والله الا مرزاقه. الصحة والراحة اختي، راه تا انا خديت حقي. شفتي والله الا مرزاقه ياك. يلا اجوا باش ناكلو. شو يوسف تتساءل؟ عندك مامي، عندك إيه؟ عندك، اجي تاكل، اجي. زيد اختي ناكلو، زيد. عندك ولدك، عندك ولدك، عندك ولدك. نشد. يلا فتحي لنا اختي، فتحي، صافي، يلا سيري اختي. بابا تشوفي. يا خليها. خليها له، خليها له، خليها له. يلا يوسف، فيك الجوع ماما؟ ها فيك الجويعات. صحة وراحة. زوين ساندويتش. عمي دقتي ساندويتش ديالك؟ فين هو؟ ما درتيش واحد الحاجة. ليا. ما قطعتش لينا الساندويتش. ويلي. لا امينه وصلتك. ما قطعنا، رجعوا للشاف، نعيطوا ليه يجي عاود يقطع هادشي من الاول. الشركه. من الاول. بالصحة والراحة اختي، مرحبا بكم. اميمه، بصحتك الكادويات ياك مرزاقه، عاد دخلت تبعوني الكادويات، ايوا بصحتك. ممكن ندير لهم الحفلة تاع يوم يصيفطوا الكادويات من الحفله. وياه، والله الا صراحة امريكان ما كاينش محسن منهم في الكادويات صراحه، واخا ما درتيش ال baby shower. شحال ما كيتسناوني صحاباتي في المحل وداكشي. يا. كيتسناو. صح. يصيفطوا الكادويات. الكروسه يا اختي، cadeau، الفراش، تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك. ورينا اختي، ورينا، ورينا. بسم الله، شوفوا هذا. المهم les couches الاخر راه صغير. les couches اللي شريت راه صغير، راه كان جاي couche مكان. هذا نشوف، هذا مزيان. هذا هو القياس اللي خاص. هذا مزيان، newborn، newborn، هذا مزيان، newborn راه فيه يا. هذا ديال ثلاثة. هذا كبير. ال wipes اختي، ال wipes كلشي مصيفطنا لك. هاي هاي حوايج، واو، كاينه شي حاجة كبيرة زعما. راه جاتني حنا نشوفو انت وزهرك، الله تلقاي شي حاجة كبيره. رقدي بيهم تردهم ليك. الله الكبيرة ديها. رقدي بيهم تردهم ليك. والله والله لا يا صاحبتي، تبارك الله. نشوف، شوف يا اختي ميزان الحراره، ها انت يا اختي كاميرا. لا، هذا القطن ديال القطن ديال الصدر على حسب الحليب ديال الرضاعه. ها انت يا اختي مشيطات. تهلا فيك يا اميمه، والله الا تهلا فيك، تبارك الله. كيبردوا البزوله. دابا هاد البقرة شاريها وحده، هادي وحده، شو تبارك الله، شو شحال ها وحده، شو شحال شاريها عليه، تبارك الله. سيدي هذيك بوماده. هذا زوين، هذا الركاب. I think الركاب كنظن. نشوف شنو. تنشوفوا شنو تما نجبدو. صيفط لك. خلاتي جنب الحمل اخرى واحده. صيفط لك برا. ضروري. تهلاو فيك. بلاتي انتيا تسناي وحده وحده تنشوفوا هاد، صافي خليها مسدودة. ديال الرضاعه. انا صراحة هذيك ما شريتهاش باش ما عرفتش شنو هي. يلا بشوية عليه، بشوية مامي، بشوية بشويه، خلينا نشوفوا الكادويات. هذاك ال wipe، لا. انت هذه شاريه لك les couches. ال wipe. القال ديال احسن حاجة هي les couches. يكبر الولد، ها هو les couches حتى يكبر الولد. ماشي الرقم 4. عندنا 5، لا انا راه وليت ندير ال5 اليوس. هذا مزيان، هذا وهذاك newborn مزيان عندك. ايوا بصحتك اختي، بصحتك. شو انا حوايجي نرديت لك الحوايج. انا عطاتني الحوايج هادو ديال عامين وديال عام، شفتوا ها هما، لا جي نوريهم لكم. ديك ديال عامين، اها. الله يعطيك الخير. بالصحة والراحه. الله يعطيك الخير والله يفكك على خير يا ربي. بيجامه هذه اليوم ماشي عيدوش عيلبسه. نمشي نعس بها. يا رطبه رطبه، كاملين بيهم قطن. اكل. الصراحة والله الا تزوينه الحويجات. ها انت اختي عرفتي شحال من تريكو. ما باقيش شريت لك. أشري السراول. الله يرحم لك هادي تا الوالدين. هما جاوني كادويات mais كبارين. زوينين زوينين. كبارين، وقلت ولدك زعما l'âge ديالو هذا. والله ديالي تنقدي. حنا تيزيدو نسميوه سعيد هي. ان شاء الله ان شاء الله. شوف راش راه موجده ليه هني النوسات هنايا. يلا نجمعوا هذا الشيء ونمشيو نجيبو شي دويره. نخرجوا نجيبوا شي دويره، نمشيو نتلاقاو مع رجالنا اختي، ندوزو عشية معاهم زوينه. نشوف نشوف. شوف الشوط. شحال زوين. لا اختي هادو خليهم لولدك. هادي صغيرة. لا اختي كلشي خليه لولدك، راه تنضحك معاك. لا لا يا خليه ليه. هو كي 24 راه عام. 24 عامين. عامين. عامين راه يجي قد ولدي. واش تي يا صاحبتي؟ هذا عام ونص. راه قدهم قد الاخر. راه بشورطاتهم. هذا حتى العام الجاي بحال هكا غادي يلبسو. هادو بشورطاتهم. هاكا يوسف، هاكا جيتي، شوف جيتي عندي باش تكسى، جيتي عندي باش تكسى. دابا نتوما قدامكم صحة جاوني كادويات، ولكن راه تديو لي نص كادويات. ودينا لك كلشي. يلا انت خويا مكسي جوج البيسات. اييه. اجي نبدل لك، اجي. اش غادي نقول لك؟ اجي أجي. اختي، اجي جيبي يوسف، جيبي يلبس هو الاول، عاد يجي صاحبه. شوف شوف ولدي شحال عاد شري، عقل عقل مزيان. عقل ما طرد، عقل ما طرد، خلاوها. يلا زيد عند خالتك تلبسك، زيد. برافو، فرحان تا هو. يلا نوض يوسف نوض، حتى اللي تكسيتي، حتى اللي جات معاك. سبحان الله العظيم. اي شفتي راه قال لك مرضي الوالدين ما يخاف. مرزقو. والله حتى كنت نفكر شي يشري ليه. رزقو، سبحان الله العظيم. كل واحد ورزقه. هادو كنت عارفه فاش جاو، قلت راه غادي نشوف سميه نعطيهم اليوسف. سميه ولا سميتها على وليداتكم نتوما. انا وفاطمة الزهراء قد ولادنا. ايوا عطيك ليه. وياه ويلي اختي حوايج ولدي طويلة، هي حوايج ولدي تمايا. ها انت عطاتنا الوايبس، انت راه قلبك كبير. شوفي تا هو تخنديش. والله يرحم لك الوالدين. الله عطيني واحد ال bague باش نجمع فيها. دابا واش جاو ليا ال cadeau يا ليا ولا ليك؟ انا وياك اختي، انت رزقكم. والله الا رزقنا، سبحان الله. جاية عندوز معاك نهار زوين وكنتي بغيتي ديري بالناقص. وكنت باغا ندير بالناقص، وحق الله منين عيطات لي الاخرى وهذا قلت صافي. ودابا انا صافي راه ال cadeau ديال العيد ميلاد ديال يوسف تعطى ليا بال double. cadeau بوحدو، هذا رزقو. رزقو. هذا رزقو جا. لا الا رزقو. cadeau حاجة اخرى. اي والله يرحم لك الوالدين ويخلي لك الميمه ويخلي لك معز عليك يا ربي. حتى كتيري السمية. ياك. باش ما يبقاش فينا حال هادشي، راه بركة عليها. يقول لي راشد واش مشيتي تلقطي ال cadeau يات؟ ها انت، ها cadeau، عقلو راه جبت لها هاد الزروره. والله الا فرحني هاد الشيء زعما، وخسارة دوك الحويجات ماشي صغيورين. هادو. طارت لك وحده، اش خصك؟ بعتي في وحده. عندك الزهر. هادي zéro. امي ما فرشتي البيت ديال الوليه، تبارك الله تبارك الله عليك، صراحة زوين زوين. لقيتني عاد البارح قاديت هاد الشيء. زوين تبارك الله عليك. ركبتو. فن هاد البلاكار، فن فن، شو الصويت فن الصاك. شوف. باقا تنجمع بشوي بشوي. شوفي يا اختي. غديري. الله الا الله يكمل عليك بالخير. صافي جمع باليزتك، جمع حوايجك، جمع باقا مكياجك. شي حاجة ولكن ان شاء الله تنوجدو. نفرحوا بك. زوين ما تعرفي تجيك على هذا. غفلة. زوين هذا الساعة يوسف كبر. ما كنت شريت اختي، كنت عانيت معاك وشريت. راه كاينين الكبار. ولكن أنا قلت باش فن. دوز واحد الوقيته. زوين والله الا منها زوين. يجمع لك الحوايج و les produits وتبدلي ليه فيه وكلشي. ومنها قريب ليك. دوش وحوايج وكلشي. شو يوسف عجبك يا ماما؟ نشري لك واحد بحاله. ها؟ اجي خشيك هنا، اجي خشيك هنا. لا زوين صراحة. الله يكمل عليك بالخير ونفرحوا بك. سيري اختي فكي راسك دغيا. شوف. تبارك الله، هادو عيجيو كبار. باقي ما صبنت هاد اللبسه، والله خديتها باقي ما صبنت. دابا هادو عيجيو كبار. هادشي لا كله عليا صبنت. عرفتي شحال نشوف؟ جي ماما. حيد حيد خلينا نشوف. ما نطويش داكشي مزيان. لا مقاد، تبارك الله يا اختي، راكي مقاده الحويجات. شوفي لي شي باقا شي حاجة فهمت. لا، هادشي عزلتهم لك البارح، شوفي صبنت وباقي ما تصلحش. تبارك الله. نصلحو. زوين. صبنت وحنا انت تتصلحي، انا اختي صبنت كلشي. انا فت هذيك المرحلة تصلح. لا، هادو تاع ال bébé الله صبنتهم دابا كاملين، كي باقي لي. فرحي يا اختي بوليدك، فرحي. وقت. نشوف، تبارك الله على التاويل، التاويل اختي. والفريشات. تبارك الله، نشوف هذيك القهويه هذه. هادي مخيطه. هادي شوف، تبارك الله تبارك الله، انا هادشي اختي كاع ما كتلقاه ليوسف. شوف. انا خديت بزاف. ولكن انا يوسف جاني على غفله، على غفلة من SHEIN خديتي. خديت بزاف اللعيبات من SHEIN، بحال هادشي الصغيور، هادشي اللي فيه هاد النوس وهذا كتلقايش هنا. شوفي حتى هادي خديتها من SHEIN، رائع واعر. شوف تبارك الله، فنه هادي وكبيره. حمقاتني، قلت انا غناخذها غير زعما نشوفها. خصك تشوفي الثوب، بزاف الثوب راه خيط. والله الا زوينه. دابا نوريك بحال ديال يوسف وغاليه. والله الا خديتها. بحال وصغيره على هذه كبيره. ما عقلتش على ثمنها. زوينه، والله الا زوينه، فيها داك الدونتيل من الحواشي، فنه. كاينه حتى الاخرى جا معاهم هنا في ال sac اللي جمعتهم وخديتهم، والله الا واعرين. زوينة زوينه. وصافي وصبنتهم ايوا بصحتك اختي، بصحتك. هذا هو المجر اللي كان عامر بحوايج ومعزوميه، راه خواتو. وياه، ايوا اختي صافي، الا جاتك شي حاجة كبيرة عطيها ليا، ها عيطي لي، مابقاش نعكز. هذا ما كان. ايه صافي، قديتي دابا الامور اختي، الله يفكك على خير يا رب. لا والله الا لا صافي، ارضعه هزيتها. سالينا مع اميمه، غنمشيو لل restaurant. يلا سالينا من دارها، جلسنا معاها، دوزنا معاها نهار زوين، وغادي نمشيو اللي عندهم ال restaurant ديالهم. شنو دايرة؟ تهلات فيكم خالتكم، ها قلتوا لي شكرا، ها شكرا، قالها شكرا بزاف خالتو. حاطه داك كراس. يلا زيدوا الطوموبيل، يا فتحوا الطوموبيل، فتحوا لها البيبان باش تبرد. يلا ما هات تركي وحد.